هلا بالحب صديقي، يا عسل انت. اكتب لي اكثر سالفة مسويها وياك صديقك الحميم. انت واقف ويجي لك يقول لك: شوف الوراك، شوف الوراك، بس لا تلتفت. يعني شلون شوف؟ خاطر ربك، شلون غير التفت؟ يلا شوف شلون اشوفه. بس لا، من تمشي انت ويا مسافة طويلة ويتعب، يقول لك: كافر رجلي طاح من المشي. وين طاح؟ بس فهمني وين طاح. لا لا، يدق عليك، ترد عليك: ما حسوني حبيبي، نايم؟ لا والله حبيبي، الموبايل. قال: خطيه صديق، خلنا نرد عليه. يعني منو رد عليه؟ غير انا رديت عليه. طيب نسوي؟ لا، المشكلة مو هاي، من واقف تجي الكاميرا، يقول: قلبي طاح، قالوا لي قلبه وين طاح؟ انا اريد قلبه وين طاح. هسه قلبه وقف به المجال، قلبه طاح وين؟